النهارده بقى هعلمك ازاي تجيبي الخضره بتاعتك وتشيليها في التلاجة لمده 10 ايام او اكتر كمان. هتقعد معاكي مده طويله بدل ما انت بتجيبيها وبتبوظ منك وبتترمي. تمام، بس قبل ما نبدا وصفتنا، لو انت اول مره تشوفوني، انا اسمي هاجر. ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك للقناه. اول حاجه كده عندي، جبت الخضره بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده اهو. قطعت منها العروق الطويله ديت وهنضفها بقى خالص، اشيل منها كل الحاجات اللي بتبقى من جوه الزوايد. وشايفين الخضره بتاعتكم كده مرعرعه ازاي؟ لازم تبقى حلوه كده ومصحصحه معانا. ما تكونيش اصلا جايباها من الراجل دبلانه وتقولي ان هي باظت معاكي. لازم تكوني منقيها كده صبحه وحلوه. تمام، خدت كده الخضره بتاعتي نضفتها كويس جدا وقطعت منها العروق زي ما شفتوا اللي وريتها لكم في اول الفيديو. تمام كده اهو. وجبت بقى طبق كبير هحط فيه الخضره بتاعتي وهنقعها فيه كده شويه بس هفضل سايبه الحنفيه مفتوحه عشان تطلع التراب اللي بيبقى جوه الخضره، ولو في اي حاجه تانية بتطلع كده على الوش بنشيلها. وزي ما انتوا شايفين بصوا الميه اصلا غامقه ازاي عشان هي فيها تراب جامد. وعايزه اقول لكم ان الخضره يا جماعه معروفه ان هي بيبقى فيها مليانه تراب لو ما اهتمتيش بيها. بصوا الرواسب اللي في قلب الميه، انا حبيت برضو ان انا اوريها لكم عشان تبقوا واخدين بالكم من الخطوه ديت. تمام كده اهوت. هننقعها برضو تاني تحت الميه كده لحد ما تلاقي الميه بتاعتها راقت ونطفت كده وما فيهاش اي حاجه خالص. وتبقى كده الخضره بتاعتي تمام. انا بصراحه الطريقه دي بعملها على طول للخضره وبتقعد معايا والله مده طويله. يعني مش هكدب واقول لكم شهر مثلا، بس بتقعد معايا حوالي 13 14 يوم. وطبعا مع الاستخدام اصلا كده كده فهي برضو بتخلص، بس عشان تقعد معاكي مده حلوه فانت تعمليها بالطريقه ديت عشان لو مزنوقه مثلا فيها تبقى متوفره عندك على طول. بعد ما الخضره بتاعتي نطفت خالص زي ما انتوا شفتوا بقى كده اهو، صفيتها كده من الميه على ما احضر الورق اللي انا هعملها فيه. اول حاجه كده انا عندي الورق دوت، ده ورق عادي جدا. تمام، بس يفضل ويكون افضل لو عندك ورق بيكون احسن بكتير بصراحه. تمام، ده برضو مش يعني مش ما فيهوش مشكله، بس برضو التاني بيكون احسن وما تقلقيش خالص خالص منها. بتجيبيه كده تفرديه على الرخامه بتاعتك وترشرشي كده عليه شويه من الميه. تمام، يعني زي ما انتوا شايفين كده انا بليت الورق بتاعي ازاي بالميه. والخضره برضو انا كنت حاطاها بس كده تتصفى عادي، لكن هي ما اتصفتش كلها. هي الخضره برضو يا جماعه فيها ميه، ودي اهم خطوه لازم ان انتوا تهتموا بيها، ان انتوا تخلوا الخضره بتاعتكم فيها ميه والورق كده فيه ميه زي ما انتوا شايفين، عشان الميه دي هي اللي بتحافظ على الخضره بتاعتي وهي اللي بتخليها على طول خضره وما بتحصلهاش اي حاجه ومش بتبوظ خالص معاكي ولا اي حاجه خالص خالص. فلازم انت تعملي كده. اول حاجه كده لفيتها زي ما انتوا شفتوا، وهبتدي بقى ان انا اقفل كده من الجناب على الخضره بتاعتي تماما، ما اخليش فيها اي حاجه باينه خالص. اوكي، عشان تبقى كلها متغلفه وفي نفس الوقت الميه عاملاها زي ما انتوا شفتوا. هندهن برضو كده بايدينا الورقه بتاعتنا من بره كده اهو بالميه زي ما انتوا شايفين كده بطريقه سهله جدا وبسيطه وما خدتش مننا وقت. يعني عادي سهل، حاجه بسيطه جدا يعني، وفي نفس الوقت هتحافظ لك على الخضره بتاعتك مده حلوه قوي. تمام، بعد ما عملتها كده هجيب بقى، انا بس الورقه كانت اتقطعت معايا فجبت ورقه تانية. جبت كده كيس من التلاجة عادي وهحط فيه الخضره بتاعتي بالورقه دي وهلفها كده كويس جدا وهحطها بقى في التلاجة. ولما نيجي نستخدمها هنطلعها بقى ونفتح الكيس ونطلعها من الورقة وناخد الخضرة اللي احنا عايزينها على قدنا والباقي نلفه تاني في الورقة جوه الكيس. ولو لقيتي ان الورقة بتاعتك اتقطعت جامد تروحي عاملاها بورقة جديدة وبرده بلاها كده بالمية ولفاها وحطها جوه التلاجة وهتفضل معاكي تمام. ان شاء الله الوصفة تكون عجبتكم واتمنى ان انتوا تعملوا لي لايك وشير واشوفكم في فيديو جديد.